السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي درتو؟ لاباس؟ بخير؟ معكم القناة Marocain Food SH، قناة مغربية متخصصة في الطبخ المغربي الأصيل والحديث، كل من الحلويات والطبخ وكل من حاجة زوينة. كنتمنى منكم تدخلوا عندي، ديروا لي like، اشتراك، commentaire زوين، وتبارطاجوا القناة ديالي مع الأحباب والعائلة ديالكم وشكرا. قناة زوينة ومرحبا بكم. هذه بعض وصفاتي اللي قدمت في القناة ديالي، وأكون سعيدة جدا جدا إلى زرتوني في القناة ديالي وشرفتوني وقلتوا لي شنو اللي عجبكم في القناة ديالي، وشكرا.